سلام البنات, j'espère que vous allez bien. انا راسي قدك, j'ai trop mal à la tête. والله je suis malade البنات, j'ai rien fait, presque حطيت la vaisselle يتغسل. Et voilà, donc بنا نمتك هيدو. سلام ميرا, سلام حبيبتي, توحشتكم. صافا البنات, رحت خرجت فيت في بالقندورة عند فارماسي, شريت ليغون بودا, نيوبي, كريمة, ريفا, سولا. سلام عليكم الكل. رحت شريت جوست ليغون باش ندير ليساج شعري. سيدا كنقدر درتها باسكو راسي يقتلني. جباه يحيى باش تحكيو. سوران, سلام حبيبه. سوران, tu travailles ou pas؟ راسي البنات, راسي مشكيت عليكم. قدك بودا, لا ربي يشفيك, ميرسي بوكو. بوزا, إيدا نور, نادية, سلام حبوباتي, سلام, توحشتكم. غفل, غينسو. ديما بالدخان تاعي. سوران, سلام حبوبة. il fait froid حبوبة تاعي, il fait froid. يحيى, ربي يشفيك, ميرسي بوكو. يشفيك يعافيك. بودلا, حبسي الدخان, j'aimerais bien. Non, mais ça, tu travailles pas encore. بربي يجيبك ان شاء الله. bientôt ان شاء الله. oui. صفية, نوال, بوديان, صوفيا, صافية, سلام حبيبة. كريد, نور. بون وحدة سقساتني على هذاك الكوماج تو سا بور لي لافغ تو. حبيت نجوز نقول لكم بنات, ديروه في قرعة هيك صغيرة تقفل, حطوه في الصاك سيتو. سي تحبوا ديروا كوماج ابيو فريمون فور اي تو بور لي لافغ تاعكم. سي تحبوا ديروا جوست بلا كولور, تهزوا شويه هكا بصباع تاعكم هذا, هاك ديروا جوست كومسا البنات, هاك برك شويه, تخليوها جوست ان بتي بو. ابخي تهزوا ان بابي سوبانان برك وتمسحوا سيتو, ما تغسلوش لا كولور هذيك تبقى في لي لافغ. هذه على حسب واش راح نقول لكم بارابور واش سقسيتوني. قداه تبقى يعني ما عندهاش, يعني ما تفسدلكش, سيرتو شتا دوك ما تفسدلكش. جوست تكون مقفوله, يعني وحده قرعه صغيره تاع الدجاج سيتو, تكون مقفوله ما تخسرش نورمالمون. غامي, سلام. سميرة, سلام حبيبه. نينا, سلام البنات, سلام الكل. وحده قالت لي حبيت تعطيني باردون اكسكوز موا, واحد لابوماد تاع التجاعيد. مادام انا والله مازلت ما لقيتش يعني لابوماد تاع التجاعيد. انا واش ندير دي ماسك بور لا ميزون كيما قلت لكم. بونسوار حبيبه, بونسوار فيلا, بونسوار نينا, غاديه, بونسوار. المهم انا ندير غير دي ماسك يعني طبيعيين, باسكو لي بوماد جي سي بلان شوز, بلان نشري فيهم بور ريان دي تو, سا سا ريان دي تو. كنت نشري في نينا, صباح حبيبه. فلور, سلام. لونغينور, ميرا, سلام. المهم شريت ميم 300 اورو البنات, اي سا مارش با. انا نقول لكم بصح يعني جي اسيي بلان شوز. كاسك جابار, سلام. كاسك سا مارشي بور موا, هو هذوك لي ماسك اللي نديرها من بكري تو سا. والله لي ماساج اللي قاعده ندير في الوجه سيتو, ياك سا كي مارش البنات, يعني جي با تروفي اوتر شوز. دونك حنعطي لكم واحد الماسك يعني نديرو صافي لونطو. هذا الماسك قبل ما تخرج انترنت, هذا يعني مش هذا الماسك زيتو من انترنت ولا حاجه. هذا الماسك دوبي كنت صغيره وانا ندير فيه. دونك هذا البنات ينحي لابو مورت ويجبد هيك الفيزاج شويه. وتشوفوا البنات جربوه وحدكم. واش نقول لكم, هو الماسك هذا ديرو او موا 2 فوا بار سيمين. ولا كان واحد حاب يعني الريزولتا يعني tout de suite. نوفل, bonsoir ma chérie, bonsoir, contente de voir ton live, merci beaucoup. Boudina, merci beaucoup. نوفل, سلام تاتا, سلام ولدي. بون
وهذا يعني اللي يحب الى فونس فريمون، يعني عنده وجهه يعني عنده دي بروبليم فريمون، يسيو تجربوه هذا بوندون اون سيمين. حطوه على وجهكم 20 مينوت، ابخي اغسلوه. كي تغسلوه اغسلوه بالماء بارد، ومن بعد حطوا فلور دورانجي، سيحوا فلور دورانجي فوق وجهكم، وما تمسحوش بالسيرفيات، خليوه جوست كوم صح حتى يشيح هذاك. بون دوك نعطيك البنات، انا لي بول ما بقاوليش راني طيشتهم. البنات سي لا فان دو موا، فوالا صحاب فرنسا ما عن بالهم، on attend la paye qui rentre ان شاء الله. et après باش نجي لا ريسيت تاعي البنات. دونك جبت صحن نورمال مش مهم، المهم البنات مش مهم. المهم شوفوا الطريقه تاع الماسك باش تخدموه بيان سي كلير. البنات ما وجدتش يا ربي نلقى البيض. امبارح ولدي حب يدير البيض ما لقاش، قال لي ماما بقات غير واحده سيكو. دونك كيس نو غافير البنات، نورد كيما هاك البنات. انا درت شويه هكا كومبون برك على وجهي اصفر. شوفوا باش تشوفوا البنات. نبداو. لا التليفون سينو نبدلو خلاص نروحو ايوغ سي سا va on va ailleurs. فوالا البنات شوفوا كوم سا. نادية جادورتي لايك، ميرسي بوكو حبيبه، جو تروف كو تو سان، ميرسي حبيبه. جاكوات سافا. بون البنات نبداو بالبيضه. دونك البيضه اكتشفوني البنات، قولوا لي سمحوا لي، ما عنديش لي بوليتو، خصني نشري باسكو طيش كلشي ديك النهار كاع بالكم. بون ما علينا. المهم اقبلوا عليا سيتو، راني كبيره ماني صغيره، انا عزوزه. المهم هاد البنات دي فوا يضحكوا معايا. بون انا بزون جوست لو جون داف. نغسل يديا، درت حاله باسكو ما عنديش لي بوليتو. المهم تفرج نشري لي بول، نشري tout qu'il faut. Bon, on a besoin de quoi? Les bols, pardon, les bols. خصني مقلة، خصني les bols, تيفال et tout ça. Les boules et tout ça. Bon, البنات après. راح تصحى البنات، راح تصحى البنات. شوف مغرف تاع عسل. شوفوا البنات انا واش ندير العسل. شوفوا اشتريز هذا شوفوا نقول لكم واحد الحاجه، هو الميال كيعود عندكم، يعني الميال العسل الحر هو سيميو، مي ما كانش يعني عندكم كليات. وهو كل ما يكونش عندكم هو الميو العسل الحر. دونك كون ما يكونش عندكم الله غالب واش راح ديروا بهذا سيتو. دونك ها البنات انا نديرو دومان باسكو فاتيغي جي مال لا تيت. كي تشوفوا الخدمه الزينه ما كانش لي بول، واش نكذب عليك، ما يعني كان عندي لي بول طيش كلش حبيت ندير فوالا. المهم بدات شوف. دونك واش ممكن انا ما عنديش، عندي الرز ما ريحتش الرز. المهم ديروا ان كويير تاع الرز، وديروا 2 كويير تاع الحليب اون بودغ. فهمتوا؟ اما نقول لك هذه لا غوسيت، نقول لكم البنات اما يقدروا يعني ديروا البنات والدراري ما فيهاش مشكل. انا دونك اسمعوني مليح. الرز اون بودغ هرسوه وزيدوها ان كويير لهنا. الحليب اون بودغ ديروا 2 كويير. ابري تحكموا فلور دورانجي ان كويير. فلور دورانجي هو يبيض. فهمتوا البنات؟
يبيض نحي هذيك بزاف. معليش نورمالمون اون كويير هادشي. وسي بيان ديروا الوجه وديروا الليمه تاعكم وديروا سيرتو الكو. البنات نوصيك ديروا الوجه تاعكم ديروا تنكلو كو. دوك ندير لكم دي ماسك بزاف. هذا يعني سي ان ماسك جوتيليز صافي دوبي كنت صغيره هذاك. دونك تبقاي نتيا قلت لكم بناتا مايزونا هي مايزونا نشا كنعمل بيه. هذا يفيان ان ديرنيير ابخي كيديروا الروز. واش قلت لكم انكور؟ الروز والحليب تاع لابود. فوالا هذا الشيء كل ينحي لابو مورت ويشبح لوجه. فهمتوا لو بيان؟ ويبيض وينحي هذاك القماش تاع الوجه الكل. وجربوه البنات واللي عنده مشكل في وجهه يديروا بوندون اون سيمين. سينون ديروه دو فوا باغ سيمين سي بون سا فخا لافير. ابخي البنات ندير لكم دوما ان شاء الله ولا ابخي دوما تسناو تدخلوا الصالة باش نمشي اكس كي مونك. ابخي ندير لكم واحد الماسك تاع الرجلين البنات يهبل. هذيك لابول هذيك كامله ميته تتنحى. والسيكاتريس تاع الصندال هذوك تاع الصيف هذوكا يتنحى كلش. مجرباتو البنات انايا هذاك جربتو. هذاك ما كنتش نعرفو جي لي ابخي صافي با لونطون مي درتو مي سا مارش البنات. هذا البنات جربوه يوميا pendant une semaine et vous allez voir tout de suite la différence. غير كيف المره الاولى كي ديروه البنات. شوفوا هاي لافات. فهمتوا البنات؟ تطلبها هيك على الوجه تاعكم ها هكا وتستناو pendant 20 minutes à une demi-heure. c'est pas grave. c'est des trucs naturels où ils sont bien pour le visage. donc يعني ما تخافوش منه شي. هذايا حاجه ما يدير لكم والو. دندورة خمش معليش بون سي با غاف. حاله نديرو غدا البنات انايا قلت لكم راسي وجع فيا. انا حندير زعما ليساج سو سوار مي جو بونس با j'ai mal à la tête, je pense pas qu'on... والله ماني قادرة البنات راني بالسيف سيتوها اقسم بالله. المهم ما علينا. ابخي نغسل وجهي نقول لك نديرو. عبالكم يعني تقدروا كيليا تضحكوا. شي نطلع كأن نوتخ جوغ مش في الماسك تاع البنات هذايا جو با. حياتي انا محبوبه. درت شويه شوف يشيح tout de suite. mais خليوه pendant 20 minutes à une demi-heure et vous allez voir le résultat tout de suite. قلت لكم اللي عنده بروبليم كبير فريمون جربوه pendant une semaine et vous allez voir. وجه تاعكم tout de suite يولي احمر tout de suite ويتنحى هذيك. vous allez voir on dirait vous allez aimer الفان دو تا ولا حاجه كوم سا الوجه تاعي. بون البنات انايا فيديو كاك عندي فيديو كاك. بون مش حنطيب عشان البنات هي الحاله ما تعجبش. دونك موا كيسكو جو فير باش حبيت البنات. هي لا فان دو موا الدنيا شويه هاي يا ربي. أنا قلت لكم je suis malade, je suis pas bien. Non, je suis bien, ça va. Mais qu'est-ce que je suis malade? Donc les البنات c'est la fin de mois معوضة مسودة. donc شو حنقول لكم دونك لقيت 3 ستيك حنايا يعني ما يعني ما يكفيناش.
دونك واش راح ندير؟ نزيد 3 ستيك هذوكا نحطهم كومسا. اضرب البنات شويه باش تكون لهم صايني كملت الماسك. فوالا قلت لكم عندي فيديو كاع. نجيب بصله شوفوا البنات واش ندير. عندك بين ايديا ابخي فيت سكو فولي. كما قلت لكم انا ما عنديش الحاميتو فوالا سكو جو فير. لي 3 ستيك هذوما ولا كوريون. انا البنات نشري لا كوريون نخليها كيما هاك ما كذبش عليكم بلا ما نقصها. ابخي كي تجبديها بلا ما تقصيها كي تجبديها ديريها جوست كوم سا وتحطيها سيتو بلا ما نشيش هذيك سا عندي تو البنات. ها شوفوا البنات ماليش قصتها ولا حاجه. فوالا شوف ها سا rien du tout تقصوها. فوالا بلا ما نتمسخر على بعضنا بلا شي بلا rien du tout. سنو دونك وجبت حبه تاع بصله نقص البصله وندير واش ندير؟ ندير فلفل كحل وندير شويه حميره الفلفل دو هذاك الروج مسك الجبير. وكون ندير هذاك الفلفل الروج هذاك باسكو لي بات تحب بزاف يعني تكون حمراء باش تكون بنينه يتو. فوالا هذا الشيء معروف. دونك ابخي اون فوا ونحط زيت تو اون فوا نقليها تو نبقى نضرب في لا فيوند هادشي دوك اللي تحلوا لي سيل تو سويت. زيت زيتونه ندير زيت زيتونه ما ندير زيت نورمال. ابخي نحط طوماط كونسونطري تاع البواط هذيك اي سي تو صافي اون صوص نخليها حتى نطيب. ابخي نجيب لي بات تاعي جو فير دي بات بلونش. ابخي جو ميلونج تو خلاص هذا الحشا تاعي. فوالا هاي نخرج جست شويه فيت في البنات نضحكهم شويه و ميم طون نحشكم. فوالا هو هذا هو اللايف تاع اليوم. بون البنات والدراري واش نحكيو عبالكم جي كوموندي ان تروك البنات ايتو تاع لوجاه ايتو جو في الريسيفوار دون 2 جور ونقول لكم كل سيت جي لي كوموندي اي فوزالي يعجبكم الحال. عبالي بكم يعجبكم الحال بلا ما تماكيو طول طون. نحوس لكم جوست دي تروك كو ديروهم اون فوا باغ سومان دي تروك كوم سا وهيك بوبيات. فهمتوا البنات؟ دونك كيف الكارو تاعي معاكم سي ما تهضروش من حبس اللايف. البنات اللايف تكوبا ريزو ما نعرفش هو. شو البنات اللي ديور باش ديروه مي اللي افيكاس البنات. عطاتوني كوراج. ما تخافوش البنات اللي كوم سا مي خاصكم تو دوسمون باش ديروه. فهمتوا البنات؟ ها و سي دور باش يدار ايتو مي ديروه سا مارش. البنات شويه بخور افون سخات تاع المغرب. البنات تعرفوا هذه واحد عاكل الحبه الكحله كل واحد كفايه اللي نديرو في الخبز. فوالا افون المغرب البنات با ابخي المغرب. فوالا تبخروا بيه شويه الدار سي بيان بوغ انا حطيت الماكله تاعي طيب سي بيان بوغ العين سي بيان بوغ التابعه سي بيان بوغ السحور سي بيان بوغ بلان شوز ايتو فوك تو لو فاس افون المغرب مدام. فوالا البنات اي سي بيان
الريحه تاعو مليحه وصا. النبي صلى الله عليه وسلم كان عبال كان قال لهم يعني فيه الدواء كلش الى الموت. مي بون هو ما كانش يبخر به بيان سور، مي بون يعني كنا نقدروا ناكلو سي بيان باسكو يدوي بيه حوايج بزاف. المهم الريحه تاعو مليحه، تقدروا ديوه للدار كامل كومسا، سي بيان بور الولاد سي بيان بور تو. المهم فوالا هذا هو اللايف تاع اليوم. تو سا سمحولي باسكو اللايف تقطع، جو سي با الريزو